غياب جاستن براونلي، ما بيصير في switch. وائل بياخذ التسديده الثلاثية، بيسجل عن ال arc مع الخطا وائل على هالمرة من فريق الرياضي. fast break وائل، ما معقولة باي طريقه بيسجل الرهيب. وائل بياخذ تسديده ثلاثية، لا لا يا وائل يا عراجي. توصل لجان، وائل كمان بيسدد العراجي، بيسدد وبيسجل عن ال arc، نقطة ال 11. وائل بياخذ تسديده، لا لا هيدي شو يا وائل. ترجع الصابي بتوصل لوائل، وائل بيسدد، لا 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 يا وائل، كتف ايديه وائل عراجي.